تأسست جمعية السفينة عام 1995 وفتحت أبواب البيت بداية أمام 8 أشخاص بيرافقون مساعدين ليعيشوا معهم ويهتموا بتنميتهم الفكرية لتطويرهم ودعم إمكانياتهم ليصيروا منتجين. جمعية السفينة أول جماعة تأسست بالعالم هي بفرنسا بترولي سنة 64. سميت السفينة نسبة لسفينة نوح، واللي أسس هي الجماعة هو جان فانييه. هلأ نحن بنستقبل ذوي الاحتياجات الذهنية من عمر 16 سنة وما فوق. من البداية بيكون في عنا طبيب المرافق هو اللي بيحط لنا الأسس كيف بدنا نشتغل مع هذا الشخص وشو الخطة العمل اللي بدنا نشتغلها معه. بينقسم شغلنا مع الشباب لتنمية فكرية لحتى نخلي هذا الشخص أكثر يقدر يعتمد على حاله. ما بنشتغل كتير بالأكاديمي، الشغلات اللي بتساعده يتعامل بالعملة، يعرف الساعة، أيام الأسبوع، يقرأ ويكتب، بنحاول ندعم له إياهم. بلشنا طبعاً بالبداية بهذا المشغل مرحلة بنبلش، ما إجوا هن هيك، إجوا نحن من خلال التدريب خلال هالسنين هاي مثل ما أنتم شايفين صاروا قادرين يعملوا كل شيء. يعني من نحن بس منوقف بنعطي الشخص الاشياء اللي بده يعملها، هو بيعمل كل شيء لحاله وبيسلمك اياه جاهز. يعني هاي هون المشغل هذا صار فينا نعتبره مشغل هن مدربين للمستقبل باذن الله، لانه فعلا كل واحد عنده طموح انه هو يصير يعلم غيره. كل شخص بيجي على هالمكان بتكون عنده قصه نجاح. نظيره كانت تعي نظيره اشتغلي، ما بعرف، انا ما بعرف اشتغل شيء، انا عندي رشفه ما فيني اشتغل شيء. هلا نظيره بس تشوفوها بتشتغل كانفا، بتشتغل أخطيط الرافية، بتشتغل كتير اشياء. والسنه الماضيه كانت كتير فرحتها كبيره يوم طلعت شيء وصاروا العالم يجوا يقولوا له بدنا هاي العلبه، بدنا هذا القنينه، لانه هاي شغل نظيره. انا بقول لهم كنت اول شيء ما بعرف، بس لو طورت وصرت انسانه منيحه وهن بيحبوني كثير، وانا لولاهم ما بسوى شيء، وهن احسن مساعدين بالدنيا. مشغل الورق هو مشغل المناره، تسمى على اختيار الشباب. مشغل قديم بالسفينه، كان من اوائل المشاغل. فكرته إعادة تكرير الورق اللي هي بداية من الشباب اللي ببلشوا عملهم بقص الورق وفرزه، وبعدين تبدأ عملية تكرير الورق وهي آليات مختلفة. أنا عم أشتغل بطابات الميلاد مثل ما هيك ملاحظة، وبنشتغل نحن كمان بالأناني، وبشتغل كمان بالكنفة والتطريز وبس. هذا هن اللي بشتغلهم. كتير متحمس مشان يشوفوا هالعالم الشغل، يقولوا الله يعطيك العافية، الله يقويك. احنا نبلش نهارنا باللقاء الصباحي. بيجي الصبح الشباب بالمكاري، لأن الساعة 9 ببلش اللقاء الصباحي. بنسألهم شو عملوا قبل بالنهار، نتناقش معهم مثلا شو تغدوا، شو عملوا، وين طلعوا، عم يديروا بالهم بالبيت، ما عم يطلعوا زيادة. بعدين بلش التنمية. بالتنمية بنقعد نشتغل مثلا على الألوان مع الشباب، على العد. بديت الحكاية ببيت 10 أشخاص لوصلت ل70 شخص موزعين بين مشاغل السفينة بدمشق القديمة ومنطقة الجديدة بريف دمشق. عندنا معرض السنوي اللي بيصير كل سنة، بنشتغل نحن كل السنة لحتى نعمل كمية منتجات هي بسيطة معنا كتيرة. الهدف من هذا المعرض بالدرجة الأولى هو رفع ثقة الشباب بنفسهم، هن يشرحوا للعالم كيف أنا اشتغلت هي القطعة. مجتمعنا للأسف لهلأ ما بيآمنوا إنه هو الأشخاص قادرين يعملوا، قادرين يشتغلوا، بيطلع من تحت إيدهم منتج حلو. ما العالم تقول رأيها بهذا المنتج شفقة أو تاخده شفقة، لا، تاخده لأنه هي فعلا حبته.